السلام عليكم ورحمة الله. في الجزء السابق فكينا القطع الخارجية اللي موجودة حول الجير، وأيضا فكينا حاوية الزيت أو الكارتير. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. بنلاحظ أن في عندنا قطع متعلقة في مكان الفلتر عبارة عن سيل، وهذا يعني أن انفك من مكانه وانتشر داخل الجير. لما بنفك الجير كامل راح نلاحظ مكان السيل اللي انفك منه. حتى نفك فلتر الزيت في عندنا سلك خاص بالصمامات، نشيله من مكانه ونفك البراغي. بنلاحظ انه متغطي باللون الرمادي، وهذا عبارة عن رواسب ناتجة عن تآكل الكلاتشات او القوابض اللي موجودة داخل الجير. كل ما نفك قطعة ننظفها بقطعة قماش نظيفة ونخليها على جنب مع البراغي الخاصة فيها. في عندنا قطعة تثبت 4 أنابيب صغيرة، نفك القطعة هذه ونطلع الأنابيب اللي توصل الزيت ما بين البودي فالف والسلندرات الثلاثة اللي موجودة في الأعلى. نطلع هذه الأنابيب من أماكنها. في عندنا 2 وصلات كهربائية متوصلة على عدد 2 صمامات متركبة على البودي فالف. نفك هذه الوصلات. لما نبدل الجير من ال P إلى ال R إلى ال N إلى D، تنتقل الحركة إلى هذا المكان حتى يحرك هذا الصمام إلى الداخل والخارج ويغير الجير. راح تكون عندنا هذه القطعة تشتغل مثل الزنبرك اللي تحدد مساحة الحركة بين كل وضعية وأخرى. نفك هذه القطعة. هذه القطعة اللي تستقبل وضعيات الجير اللي نختارها في السيارة. نفك البراغي ونطلع القطعة من مكانها. بنلاحظ أن هذا الصمام يتحرك إلى الداخل والخارج، وبالتالي يغير مسارات الزيت حتى ينفذ وضعيات الجير اللي نطلبها في السيارة.
نركب الشداد والقطعة مع بعض ونخليهم على جنب مع البراغي الخاصة فيها. نبدأ نفك البودي فالف أو جسم الصمامات، ويسمونه أيضا مخ الجير أو عقل الجير. راح يكون عندنا 12 برغي، نفكهم بالترتيب ونخليهم مع بعض بنفس الترتيب، لأن راح تكون عندنا أطوال مختلفة، وناخذ صورة لها حتى بعدين وقت التركيب يساعدنا في أن التركيب يكون صحيح. هذا هو ترتيب البراغي من اليمين إلى اليسار، ولما فكينا بدينا بالأعلى ولفينا حول البودي فالف عكس عقارب الساعة. فعند التركيب نركب المسامير هذه بنفس الترتيب. جسم الصمامات أو البودي فالف يقوم باستقبال الزيت المضغوط وتحويلها عبر مسارات مختلفة إلى القطع المختلفة اللي موجودة في داخل الجير، بحيث أنه يوازن ما بين سرعة السيارة وبين حركة هذه القطع، بحيث يعطينا تبديل الغيارات بالشكل المطلوب والصحيح، ويؤدي إلى حركة الجير بسلاسة. نسحب البودي فالف أو جسم الصمامات بهدوء. بنلاحظ أن في عندنا كيبل الثروتل مركب على البودي فالف على صمام يتحرك إلى الأعلى والأسفل. نسحب البودي فالف حتى يتحرك الصمام إلى أقصى شيء. بنلاحظ أن سلك الثروتل يتحرر من الصمام، راح يبقى عندنا رأس السلك مركب في تجويف. نستخدم مفك صغير وندفع هذا الرأس من التجويف إلى الجانب حتى يطلع من مكانه.